الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم فرج كربنا وارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتول أمرنا وكن معنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا رحيم ولا تعذبنا يا مولانا فأنت علينا قدير، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا رب العالمين. اللهم ارحم أهلنا في أرض غزة يا رب العالمين. اللهم ارحمهم برحمتك الواسعة. اللهم احميهم وأحطهم من أعدائهم يا رب العالمين. اللهم أدخلهم في درعك الحصين. اللهم أنزل عليهم رحمتك وانشر عليهم سكينتك. اللهم أمدهم بمدد من عندك يا رب العالمين. اللهم ارحم أطفالهم ونساءهم وشيوخهم يا رب العالمين. اللهم إنهم جياع فاطعمهم. اللهم إنهم عراة فاكسهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم. اللهم تقبل شهداءنا. اللهم ارفعهم في عليين مع الملائكة المقربين والنبيين والمرسلين والصديقين والأولياء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب الشفاء العاجل لجميع جرحانا وداو مرضانا، وعليك بمن ظلمنا وآذانا واعتدى علينا يا رب العالمين. يا الله يا الله يا الله يا مغيث أغثنا، يا منتقم انتقم لنا، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا المنن الجسام. احفظ أهلنا في غزة يا رب العالمين. اللهم احفظ مقدساتنا واحفظ المسلمين في المسجد الأقصى يا رب العالمين، ويسر مجيئهم إلى هذا المسجد يا الله يا كريم. واجعل شهرنا شهرا مباركا عزيزا على أمتنا الإسلامية في مشارق الأرض ومغاربها يا الله يا رحمن يا رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. الله